كان إلي ناس كتير على الفيس، ايه والله عندي ناس كانت تتابع صفحتي اللي بكتب فيها كتابات فظيعة وغريبة، فظيعة كتير، لدرجة إنه غامضة، لدرجة إنك أنت ما حس حتى ما ممكن بني آدم يفهمها، يفهم كتابتي كاملة إلا حتى يسألني ليش تعمدت أحكي هذا الشي، ليش تعمدت أكتب هذا الشي. حتى العالم يلي مثلا حابة تعرف مثلا شو قصد بهالجملة، هالكلمة، هالخاطرة، هالفكرة، قوم يسألني، قوم يعرف، قوم قله إنه ما فينا يعرف. غموض، غموض، غموض داخل غموض داخل غموض، انفجار من الغموض. كنت أكتب هيك، كانت كتابتي، ولهلأ إذا بدي أكتب هيك بكتب. فظيع بكتابتي، بتفرد بكل شي، ما بقلد حدا، هيك أنا.